عوفه، لا ترمي، لا ترمي. الو. الو، السلام عليكم. اسمعنا، الو. بابا، العب فيكتور. الو فيكتور، نوبة فجر سيارات باعي وشاي ليك. حركات شنو تلعب تقييم ضلعي؟ تلعب تقييم. تسمعنا مو؟ شنو تلعب تقييم؟ سوي لك كمين، مسوي كمين على الجسر وش السطل. وجهك كنا بريد. بعلوت. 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 خرب. لوت لوت. عند الوت، عند الوت مال ثلاث قيوم. شيل طلع طلع طلع. بعده هاك سكوب، هاك سكوب. هاي شنو؟ لا. سلم على الشهداء اللي معاك، سلم على كل اللي هناك، عمرك. تقييمي. لا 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 لا، انت قلت لك ما نتحالف. كعبه. بو، اذا تسمعني بس اريد احكي وياك حكاية واحده، حكاية واحدة احكي وياك، راح اضيفك، تمام؟ اخي مو قلت لك. يابا، قلنا لك ما نتحالف، يعني هسه تقييمي نجمه، ما ضل شيء على الكون. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. الو. تستطيع تحكي، يعني مو جاي نلعب تقييم، تحالفنا وياك وقلت تلعب تقييم، ليش تغدر بينا؟ يعني انا عمري يعني بحياتي ما ثقيت بواحد عراقي، ايش قد العب وياهم، وهاي كلها ثقه، وهاي انت هم شخصية فيكتور، واحنا باكتنا هسه جيمين ثلاثة ونطب top خمسة. وجه مضلع من هون. بس شوف تقييماتنا اثنيناتنا احنا ace، وما بقى لنا كم game، وانت تخلي وتغدر بينا ليش؟ طرد طرد اخي ولي، طرد ابو عشان يستفزنا، طرد طرد اخي ولي. ضع وجهه وجه. كان الوزن مضلع. مضلع والله يا اخي، والله حرام عليك قسما بالله. لاعب زي. اطلع برا، اطلع برا. شو تريد؟ شو تريد؟ رحمة لدينك شو تريد؟ صار لك ساعة تدز دعوة ودا ارفضها، يعني همات منقصنا. كل واحد بلعاني سالب ايش قد 38 وتوفي سالب 40. توفي يعني بلعني 40 سالب، توفي نفذني. تلعب. اطلع برا يلا. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله، شو تريد؟ شو تريد بابا؟ ما تلعب ويانا؟ تلعب ويانا room؟ هي هاي تاليتي، ماخذ انا جيت هاشتاج الاول على العراق المدمر، هاشتاج واحد على العراق مدمر. يلعب ضد فيكتور. هم فيكتور وتلعب ضدي؟ تعال والله، تعال تعال. ابلع عليك ابلع. هذا بطاوة بطاوة، خلنا نخلص. لاعب ذهب، ابلع، بلعني سالب 40، ابلع الوسط. لا ابلع، يتحدانا هو. لاعب ذهب. بابا ما يعرف يمشي اصلا. ما يعرف يمشي، بلعنا سالب 40. لا والله ما غادر بينا لعد هو. ابلع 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 ابلع. ابلع ابلع بوكس headshot، ابلع منوب، ابلع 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 كلها headshot. بلعنا سالب 40، ابلع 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 طاوه من عمك، ابلع طاوه من عمك. ابلع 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 ابلع. يجيك على راسه دق دق. تظن انك عندما احرقتني ورقصت كالشيطان فوق رفاتي وتركتني للذاريات تذرني كحلا لعين الشمس في الفلوات، أتظن أنك قد طمست هويتي ومحوت تاريخي ومعتقداتي عبثا تحاول، لا فناء لثائر، أنا كالقيامة ذات يوم آت. شنو عندك ال message؟ عندك ال message. داخل شلون؟ هاي شنو؟ هاي شلون؟ خرب عنا، شنو هذا؟ طلع ترى ماكو هيك والله. لا باع، معقولة لاعب نظيف؟ باعيمه كلش. كله headshot، واحد ثاني headshot. خرب عنا، با با با. ماكو هيك، باع باع بعد ساعة. با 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 با، دمي دمي، لا دمي تفله بس طلع لي. باعيمه. ماكو ساعة، بعد ساعة، بعد ساعة شو؟ خرب عنا، باع ال headshot. ماكو يستريح توصي. لا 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 تخليه يلحقنا، عبرنا، خرب عنا بعد الفرق. الطلاق عاد يومه. باع ماكو والله، ماكو والله. واحد قدامي. ماكو يا اخي، سريع سريع. ماكو يستوعب بعد سرعة. ماكو، طلقتين شيء من فوق. خراب عنا. ماكو، باع كلها headshot. ليش؟ شوف شوف، طلقتين ماكو يستوعب بنقص. يا اخي شوفوا شوفوا. بعد ساعة والله بنقص. طبيعي مرات. اخي مستحيل هذا الولد نظيف، مستحيل. ايش قد لاعب وانا مستودع، ايش قد هاي، بس هذا الولد مو نظيف. بربك شو مفعل؟ فعل ملفات. هذا نظيف، هذا مو ملفات. معود، انت شفت السرعة ولا هاي كلها headshot يضرب. زين باع ال M4 ما هم، بس مفعل كله ما يخطي. هم هسه إيه، هو الهاكات كلها. مفعل هاكر؟ كلها مفعل بحسابه هو. باوع هسه انت فزت علينا بال M4 ات، حلو عندك هاكر، تعال بال sniper، ما بي هاكر. تمام؟ تعال بال sniper. تعال sniper ات. تعال sniper ات يلا. الموضوع سريع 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 سريع. ما في سرعة ترى. سريع. طبعا ما إلا. ويدود. ماكو شوفوا. ما يلاح يا اخي، يا اخي ماكو، ما يلزم. خراب انه. اقول لك خاف مساعد همات هكر هذا مال sniper، باعه هدات. يا اخي مستحيل. ماكو، با با ماخذ cover ولا احنا شوف طلقتين ماكو. ماكو. شلون يجي يشيلك؟ باع الفرق، باع الفرق مال النتيجة يا اخي. معوض. ايش تسوي لو ما يطيح؟ باع دمي، باع دمي، باع دمي. قسما بالله هذا اللاعب مو نظيف. باع بلعته واحدة ما يطيح، يعني شو اسوي له؟ باع والله ما يطيح. يا اخي شلون؟ لا عمي، الولد مو نظيف، مو شوف شلون. يضحك يضحك يعني يومه. مو نظيف. هي شنو تضحك؟ طبعا تضحك، مو نظيف، انت مو نظيف. شوف حبيبي، لعبنا مفورات، قلنا نفعل، ما يخالف، حلو، وسنايبرات ترى هم ما تنفعل، يعني وين الفرحة بالموضوع؟ انت قاعد قاعد يتمضحك ما ادري شنو هو. تنفعل ملفات، يعني انا KD 7، توكسن KD 8. وجاي علينا انت الفيكتور والمنوب، واخير شيء طلعت عندك سنات شنو ومفعل. انفعل ملفات شنو هو، كله headshot بال M4 headshot، بال sniper headshot. فعل وقاعد. فرحان يستعرض بسكنات، هي كذا. هسه يا ولد عنده سكنات ينفعل، شايف لك واحد عنده سكنات يلعب. ببجي موبايل. احنا بوتات طبعا، احنا كل واحد KD 8 و7 وتقييماتنا nice وهاشتاجات على العراق. انا الاول مدمر على العراق كله، مو انت هسه مفعل لي وجاي ضدي. طف التفعيل وتعال ضدي. اي طفي وتعال، طفي وتعال. باي bot. اليوم اريد اهديكم هدية بسيطة هيك للناس اللي مفعلين الاشعارات بالمقطع الجاي، واول ما راح يوصل لك الاشعار انزل على التعليقات وحط اي تعليق، واول ما راح ينزل المقطع راح اختار ناس يربحون معانا. بالفقرة الاولى حساب ببجي اسطوري بمعنى الكلمة، ثانيا 4200 شدة، وبالفقرة الثانية راح افوز 5 اشخاص ب Royal Pass للي سووا like وعلقوا تعليق حلو، وراح يكون الاختيار لهم بشكل عشوائي. وهذا الحساب اللي ذكرت لكم اياه بالفقرة الاولى هو حساب عالمية مستوى 73 والشعبية بيه نص مليون، وبي Conqueror season 16 و19، وبي M4 ثلجي kill message، و Uzi kill message، والبيسون level 1، و SKS level 1، وال UMP level 1، وسيارة جيب level 1، وبشعر البنت ولحية الشاب وقوة ذو جنط اسطورية. وهذول اللي فازوا وياي بالفقرة مال Royal Pass بالمقطع السابق، وفازت وياي كرز بالمقطع السابق. وطبعا الشباب بنات راح اخليكم رابط الانستغرام مالتي بصندوق الوصف اذا حاب تتواصل وياي من خلاله، وهذا ال ID مالتي باللعبة اذا حاب تضيفني او ترسل لي الشعبية. وطبعا يا شباب بنات راح اخليكم رابط التليجرام مالتي بصندوق الوصف، راح يكون في giveaway بشكل عشوائي. واشكر من كل قلبي شركة الخمال العربية اللي جاي تزودني بالجوائز المستمرة، وعندهم تخفيضات وعروض مستمرة ان شاء الله. وطبعا يا شباب بنات ان شاء الله استمتعتوا بهذا الفيديو، مع السلامة.